بعدنا كان واحد الاقبال كبير على الثليجه. صراحة هاد الموديلات حمقوا البنات، جات حاجة غزاله. طلبوا مني بزاف ديال البنات انني نحلهم ونصورهم لهم. مرحبا والف مرحبا. انا غادي نحل لكم واحد بواحد وشوفوا الزواقه من الداخلة كي دايرة، شوفوا الثوب كي داير، الجمالية ديال لوحة فنية. صراحة شي حاجة غزاله بزاف بزاف، يعني ما شاء الله ما شاء الله شحال بعت فيهم، وباقي الناس كيطلبوهم. وراه قبل ما نحط الفيديو ديالهم في التيك توك ما شاء الله تمشاو بزاف، يعني كانوا عندي غير فيديوهات هكا كنت كنلوحهم للكليانات ما شاء الله، يعني شي حاجة غزاله. بلا ما نبقى نطول نشكر عليكم، راه هي داويه على راسها. ها نتوما شوفوا توب غزال، تليجه فخمة جدا، لوينات لون كاين السيك في لون، شوفوا كي مخرمة ومتروسه، وكاينين صراحة كانوا ثلاثة ديال الالوان، ثلاثة ديال تخريمات، انواع ديال التخريمات. راه مشى ليا واحد النوع كامل، بقاو هاد جوج هادو، شي حاجة غزاله. شوفوا الثوب كي هابط، الوان تناسق ديال الالوان كي داير، كل لون صراحة جاي مع التخريمه ديالو، كل توب ديال الثليجه جاي مع اللون ديال التخريمه ومع اللون ديال هذاك الطوق، هذاك الصدر، الفصوص، والفصوص ديالو حتى هي ثابتة وعامرين ما شاء الله ما شاء الله. هانتوما شوفوا البنات، عافاكم طلعوا الفيديو explore، اللي بغات شي حاجة تواصل معايا على الجملة، ابتداء من 10 ديال الحبات للفوق. اللي بغات التقسيط راه موجود في المغرب، كليانات اللي خداو من عندي راه موجود، من عندهم تاخذوا ان شاء الله باذن الله. ديروا لنا قليبات، اللي ما مشاركش معايا في الصفحة يشارك معايا، ديما عندي الجديد وديما شي حاجة غزاله كي كتستاهلوها ما شاء الله، كلشي زوين. مرحبا بطلباتكم البنات، ما تنساوناش من قليبات، واللي بغات شي حاجة تواصل معايا في الخاص، رقمي راه موجود، ومرحبا بكم.